منذ بدايات هذا القرن الماضي، منذ بدايات القرن الماضي غرس الرجال جذورا، وضع الرجال بذورا روتها دماؤهم وأحيتها تضحياتهم على مدار العشرينيات والثلاثينيات والأربعينيات والخمسينيات والستينيات. وما أدراك ما الستينيات؟ وما أدراك ما الستينيات؟ من يمدحه يطلع خاسر، ويشبروا له أيام. يعيش جمال عبد الناصر، يعيش بصوته وأحلامه في قلوب شعوب عبد الناصر. مش ناصري ولا كنت في يوم، بالذات في زمنه وفي حينه، لكن العفن وفساد الأم نساني حتى زنازينه في سجون جمال عبد الناصر. ازاي ينسينا الحاضر طعم الأصالة اللي في صوته؟ يعيش جمال عبد الناصر، يعيش جمال حتى في موته، ما هو مات فعاش عبد الناصر. اسمه جمال وجميل فعلا، ياما شفنا شجعان خوافة عظيم، وكان إنسان طبعا. المجد مش شغل صحافة، علشان ده عاش عبد الناصر. أعداؤه كرهوه ودي نعمة، من كرهوا أعداؤه صادق. أعداؤه كرهوه ودي نعمة، من كرهوا أعداؤه صادق. في قلبه كان حاضن أمة، ضمير وهمة ومبادئ ساكنين في صوت عبد الناصر. ملامحنا رجعت بعد غياب دلوقتي بس اللي فهمناه، لا كان حرامي ولا كذاب ولا نهبها مع اللي معاه. أنا بحكي عن عبد الناصر. عشنا الحياة وياه كالحلم، فلا فساد ولا رهن بلاد، يومها انتشينا ثقافة وعلم، وفي زمنه ما عشناش آحاد، كنا جموع في زمن ناصر. كان الأمل في خضرته بكر، ما فيش لصوص للقوت والمال، ومصر أبطال ورجال فكر ومثقفين ستات ورجال، جيوش جمال عبد الناصر. كان الهلال في قلبه صليب، ولا شفنا حزازات في بلدنا، ولا شفنا ديب بيطارد ديب، ولا جرس خاصم مدنا، وحدنا صوت عبد الناصر. دفعنا تمن الحرية بدم مش بدينار ودولار، يوم وقفته في المنشية خلى الرصاص يهرب من عار أعداء جمال عبد الناصر. رغم الحصار كنا أحرار، وفي الهزيمة الشعب ما جعش، كان اسمها بلد الثوار، وقرار زعيمها ما بيرجعش، قرار جمال عبد الناصر. خلى بلاد وأعز بلاد ليها احترام في الكون مخصوص، لا شفنا وسط رجاله فساد ولا خطط سمسرة ولصوص، كان الجميع عبد الناصر. لولاه ما كنتوا اتعلمتوا ولا بقيتوا دراكولا، ياللي انتوا زعماء وانجازكوا دخلتوا مصر الكوكاكولا، وبتشتموا في عبد الناصر. عمره ما جاع في زمانه فقير، او ما التقاش دوا للعله، دلوقتي لعبه اخطف طير والامه في خدمه شله تكره جمال عبد الناصر. يتريقوا على طوابيره علشان فراخ الجمعيه، شوفوا غيره دلوقتي وخيره، حتى الرغيف بقى امنيه، يرحم جمال عبد الناصر. فيه ناس بتنهب وتسوف، لا يهمها من عاش او مات، ورضا العدو عنا يخوف، معناه اكيد اننا افوات من يوم ما مات عبد الناصر. الارض رجعت للاقطاع، وقالوا رجعت لاصحابها، وصاحبك الفلاح اهو جاع، ضاعت العقود واللي كتبها، وخط ايد عبد الناصر.
انا اذكرك من غير ذكرى والناس بتفتكرك بخشوع، الامس واليوم ده وبكره يبكوك بعظمه مش بدموع. يكفى نقول عبد الناصر. دلوقتي رجعوا الفقراء خلاص سكنوا جحورهم من تاني، رحل معاك زمن الاخلاص وجه زمن غير انساني، ما هوش زمن عبد الناصر. صحينا على زمن الالغاز يحكمنا فيه اهل الاعمال، اتوحشوا في جمع الاموال ورجعنا سادة وخوادم ضد اتجاه عبد الناصر. يا جمال نجيب زيك من فين؟ يا نار يا ثورة يا ندهة ناي، البسطجي اللي اسمه حسين ابوك منين جابك وازاي عمل جمال عبد الناصر؟ لو هكتبك ما تساع اقلام ولا كلام غالي واوراق، الامر وما فيه انا مشتاق فقلت امس عليك وانام نومه جمال عبد الناصر. اه طبعا الاسره احنا كلنا مقيمين في محافظه الشرقيه في القريه في العدل. آه. وهو الدكتور محمد كان مقيم في الزقازيق طبيعه شغله عنده شقته في الزقازيق. بس ليه الاسره ما انتقلتش وجت معاه دلوقتي؟ سيبش الارض. تقول روح فين؟ عندكم ارض؟ روح القصر. طب استنى بس عندكم والله طبعا ما نسيبش البلد، ما نسيبش الارض بتاعت ابويا ابدا. عندكم فدانين اصلاح زراعه تقسيم جمال عبد الناصر. اصلاح زراعه تقسيم جمال عبد الناصر. اسمه جمال وجميل فعلا. ياما شفنا شجعان خوافه عظيم وكان انسان طبعا. المجد مش شغل صحافه علشان ده عاش عبد الناصر.